ثم توضع رأسه على هذا نقبله؟ هل نقبل أن يفعل بابن بنت النبي هذا الأمر وبعدين نترضى؟ هل نقبل أن نترضى عن شخص كان يأمر الخطباء أن يلعنوا عليا على المنابر؟ يلعنوا سيدنا علي، يلعنوا سيدنا علي الذي قال فيه النبي علي مني وأنا من علي. طيب اللي سمع الحديث ده ازاي يلعنه؟ يعني اللي سمع كلام النبي في حق سيدنا علي كيف يلعنه؟ كيف يأمر بلعنه؟ 60 سنة على المنابر يلعن سيدنا علي ليه؟ لماذا يلعن علي على المنابر وهو من قال والذي فلق الحبة وبرأ النسمة إنه لعهد من النبي صلى الله عليه وسلم إلي كما في صحيح مسلم أنه لا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. ولا يبغضني إلا إيه؟ إلا منافق. فهذه شهادة، كل من أبغض عليا فهو منافق، كل من حاربه فهو على الباطل، هو من الفئة الباغية. لأن ممن قتل مع سيدنا علي عمار بن ياسر الذي بشره النبي وقال له ويح عمار تقتله الفئة الباغية. تقتله الفئة الايه؟ يبقى إذا عرفنا الفئة الباغية، هل من الممكن بقى نذكر الفئة الباغية ونقول رضي الله عنهم؟ يعني نذكر الفئة الباغية ونترضى عنهم؟ هذا لا يجوز. ما دام باغية يبقى خلاص، يبقى لابد. والموعد الله، الموعد الله. كان سيدنا الحسين يخاطب معاوية وغيره، كان يخاطبهم بقوله ملكنا فكان العفو منا شيمة. ملكنا فكان العفو منا شيمة، ولما ملكتم سال بالدم أبطحوا. سال بالدم إيه؟ وأحللتم قتل الأسارى وطالما نعود إليهم ثم نعفو ونصفح وحسب امرئ هذا التفاوت بيننا وكل إناء بالذي فيه ينضح. وكل إناء بالذي فيه إيه؟ يعني إن أهل البيت كانوا يعفون، لم يتجرؤوا على الدماء مثل ما تجرأت بنو أمية على الدماء. لم يتجرؤوا حتى إن معاوية يأخذ البيعة لولده على عينه في حياته، وكان يأمر يعطي الأمر من خالفكم من لم يعطي البيعة لولد يزيد اقتلوه. فهل أمر رسول الله بذلك؟ أن تؤخذ البيعة بالسيف؟ لم يأمر بذلك، لم يأمر بذلك أبدا. يزيد هذا الذي عرف بأنه كان يعاقر الدنان وكان يعافس النساء وكان منحرفا، أبوه يأخذ له البيعة بالإيه؟ يأخذ له البيعة بالسيف، يقتل من لم يبايعه، من لم يعطيه بيعته. اقرأوا التاريخ لتعرفوا هذا الحق الذي غاب عنا طويلا، غاب عنا حقبا وغاب عنا قرونا شوهته السياسة أو التوجهات السياسية، شوهته حتى أصبحنا لا نعرف الحق مع من. زي ما احنا دلوقتي النهاردة متحيرين، تقول الحق مع مين؟ حيث كثرت الطوائف والفرق والجماعات